هو أربع حيطان يابا وسابوني وحدنا. الفيديو ده مقارنة بين صوت مسلم وصوت حودة بندق، من غير فلاتر، من غير موسيقى، من غير أي حاجة، صوتهم لايف، ونشوف مين فيهم صوته أحسن ومين تفوق. ونبدأ بقى بصوت مين؟ صوت مسلم، من غير فلاتر، من غير موسيقى. وحدنا شفت العذاب يابا ولا شفت يوم هنك، بس انا عليهم في ما قالوا الزيارة عليه وسابونا انا في حيرتي. ده طبعا صوت مسلم من غير أي حاجة، من غير فلاتر، من غير موسيقى. صوته حلو جدا وقوي، أحسن حاجة عجباني في صوته إن هو قوي جدا. بس كده نخش على صوت حودة بندق من غير فلاتر، من غير موسيقى. يلا بينا، يلا. انا عفريت ولكني بحبك بس ايدي اقصر كتير. انتوا تشوفوا انتوا عايزين مين الفيديو الجاي، وهجيب لكم صوته من غير فلاتر، من غير موسيقى. شكرا.